الله يسعد لي مساكم حبايب القلب. بالنسبة للأشخاص اللي عم بتعلق لي الوجبات اللي عم تجيبها جاهزة، يعني في أخ هلا من شوي بيعت لي إني إيش الغرض من الفيديو، دعاية ولا غير دعاية؟ حبيبي أول شيء هذا الأمر ما بيخصك، عرفت علي شلون؟ شغلة تانية يعني يكون المطعم أنا عم بعمل له دعاية ولا غير دعاية، يعني أنت إيش يهمك؟ ماشي خلص احكي لك هيك شيء، كلمة هيك كويسة محترمة كويسة هيك خيو، بجوز ما تتدخل في حدا. بسم الله الرحمن الرحيم. مع اني ما جاء على بالي اكل والله. بسم الله الرحمن الرحيم. ايام تطلع عالم بتصد نفسك على الاكل بكلامه طبعا. انا الناس اللي حواليتي من هون ما عم بعرف كيف بدي اخلص منها. هسه بتطلع لي انت على التيك توك. هاي الأكلة مسقعة الكوسة، وهي تعد من الأكلات الصيفية بامتياز، وأنا من عشاقها، بحبها كتير هالأكلة. جنب منها هيك فليفلة خضرا حد نار، غير شكل. أنا هلا عم بعمل دعاية لأكل البيت، كل دعاية 100 دولار. لا تنسونا من المتابعة والإعجاب وإعادة النشر. روحوا اشتركوا بقناة اليوتيوب محمد إبراهيم 87. الله يسعد لي مساكم.